واش عرفتي شنو غادي يحول دارك من بيت عادي لتحفه فنيه؟ هو مجرد لمسه نور صحيحه. مرحبا بكم في ليم ديكو. هنا الضوء ماشي مجرد وظيفه، هو فن. من فخامة الكريستال اللي كيفرض هيبته لجمالية تصاميم modernes اللي كيكسر القاعده، عندنا القطعة اللي تخلي ضيوفك يوقفوا ويتاملوا. وحيت الجمال كاين في التفاصيل، غادي نكملوا اناقة بيتك بلمسات articles de table والنحاس الاصيل والديكورات اللي تحكي قصه. ليم ديكو، حنا ما كنبيعوش غير الاضاءة فقط، حنا كنبيعوا الاجواء اللي كتحلم بها بجوده دايزه الكلام. ما تفرش دارك وتنسى اهم قطعه. ليم ديكو غتنور حياتك بالفخامه. زورونا الان واكتشفوا الفرق. بالنسبة لعنوان المحل، حنا كنتواجدوا في تماره، في شارع عبد الكريم الخطابي، قرب مسجد الهدى. مرحبا بكم في ليم ديكو. لوم ديكو.